السلام عليكم. اليوم باغية ندير قريشلات عاشوره. عندي في المقادير كيلو تاع الدقيق، عندي هنا جوج كيسان تاع سنيده تاع العنبه، انا عبرتهم بهاد الكيسان. عندي الماء باش غنعجن، جوج خمارات حمرين، جوج فانيات، عندي هنا الجنجلان على حسب، كاين اللي تيدير كاس كامل، اللي ما عندوش بزاف يديرها شوية، انا دايرة هنا شوية. عندي النافع وحبه حلاوة، انا تندير النافع وحبه حلاوة، وكاين اللي تيديرها النافع بوحدو. عندي هنا نص الزبدة مارغرين، تتشدوها وتتقسموها على النص، انا عندي النص تاعها. عندي كذلك جوج كيسان تاع الزيت، نفس الكيسان اللي عبرت بهم السكر سنيده عبرت بهم الزيت. غنبداو على بركة الله، غنكبو فوق سنيده، انا ما غنديرش البيض، هاد القريشلات ما فيهمش البيض. بصراحة جربتهم هو الاول، جاو هشاشين وزويونين. نخلطهم بحال هكا. انا علاش درت سميتو باش تذوب ليا سنيده. والله الا جربوهم ما تندموش عليهم صراحة، والله ما تندموا. دابا غنزيد الزبدة، نص مارغرينه، من بعد غنخلطها مع الدقيق. غندير كلشي، النافع وحبه حلاوة، الجنجلان، الفانيلا، انا نسيت الملح نجيبها، الخمارات. عندي هنا رشه الملح، غنخلط هادشي مزيان. درتهم بالكيسان، عبرت بالكيسان تاع العنبه الكبار، عندي جاوني هشاشين بزاف، داكشي باش نقصت الزيت ودرتهم بهادو. دوكا انا غنبسبس الدقيق مزيان بهاد الخليط تاع الزيت والزبده ونرجع لكم. صافي دابا غنعجن بالماء. انا هنا دايرة نص لتر تاع الماء، ما غنكملوش ولكن انا درتو. انا الخليط اللي كنت تندير تاع فيه جوج بيضات، جوج خمارات، جوج فانيات، جوج كيسان زيت، جوج كيسان سنيده، وكنا تنعجنوه بالحليب. دقت هاد القريشلات عند مرت لوسي اللي كاينه في مراكش العام اللي فات، جا عجبوني بزاف. وقلت جربتهم وعقلت على الوصفة وكتبتها وعقلت عليها وجربتهم وعجبوني بزاف. عاوتاني كتر وكتر، ما تنقول لكم حاجة اللي عجبتني انا تنقولها لكم. انا راه صايبت كيلو، حيت تقريبا تندير هنا شي 2 كيلو ولا 3 كيلو باش نعطي لوليداتي ونعطي الناس اللي تنعرف ونذوق الناس اللي ما تيديروش. كنزيد هذا الكيلو الثاني باش يجيني هو هذاك، يعني 2 كيلو دابا. انا ما كملتش نص لتر، نتوما ديروها باش تعجنوا. انا قلت نعبر نشوف شحال تيهز، حيت كل واحد عنده الدقيق، كاين الدقيق اللي تيشرب. كاين دقيق اللي ما تيشربش، انا ما تندلكهاش، تنجمع صافي. دابا ساليتها، هي ما جاية لا قاصحة ولا رطبه، جاية بين وبين. ها نتوما ها هي عجينتها. دابا غنوجد الطاوات ونوجد المقص ونغطي العجينة. انا وجدت البلاصة باش نصايب الطاوه، دهنتها بالزيت ودرت ليها الدقيق، وجدت هاد السيف باش نحط فيه المقص تا هو من العام لعام، تنسالي به دابا وتنخبيه عندي في المجر وتنخليه. انا تنديرهم رقاق حيت فيهم جوج خمارات غيتنفخوا. هانتوما بحال هكا رقيق. علاش ندير هاد الزيف؟ باش تيصم ليا الزيت. هانتوما بلا دقيق بلا والو تتلولب. كانت امي الله يرحمها كانت تصايب لينا القريشلات وتتجيب لينا الطعارج وتتجيب الفاكهة هو الاول، وتتجيب واحد الطبق، حنا تنقولوا الطبق عندنا فكادير، تتجيب واحد الطبق تتلوح فيه القريشلات وتلوح فيه هذيك الفاكهة، لوز والكركاع، وكانت تجيب الزلايف وتجيب الطعارج وتعمر لنا كل وحده تعمر ليها زلافتها وديرها ليها في طعريجه، وحنا تنكونوا مجموعين عليها كلشي داير بها. دوكا ما بقاتش هذيك العادة، الحاجة تاع بكري تاع زينة قليل دوكا اللي بقات تيديرها، انا وليت تندير هاد الطريقة تاع يعني نعبر ليهم، نعطيهم كل واحد نعطيه بزلافتو، والله يدومها لينا عادة. نبداو على بركة الله، حتى نقطعو بحال هكا ونعاودو نقلبو ونقطعو بحال هكا. هانتوما نقلب ونقطع بحال هكا. انا رجع على الفران من فوق ولتحت باش طيب ليا من الفوق ومن التحت. الا بانت لكم ما تنقطعش على هكا النيشان، الا قطعت بحال هكا ما تيجيش مزيان. ودائما تنحيدو هاد الصغيور تنحيدوه. نتوما دائما تنحيدو هذا. نتمنى اللي باقي اللي تيدير هاد العادة يبقى يديرها، يعني يجمع وليداتو حداه ويدير الطبق ولا يدير كسريه ولا يدير بانيو صغير نقي. صراحة كلشي داكشي تاع زمان افتقدناه، تنعمرو كلشي الطاوه. ملي تيمشيو الوالدين دوك العادات كلها القديمة تتمشي. صافي انا غنبقى مستمرة بحال هكا حتى نكمل هاد الطاوه ونرد هاد الطيب. كما قلت لكم تنشعل الفوق والتحت، نشعل عليها الفوق والتحت باش تطيب من الفوق وتطيب من التحت في نفس الوقت. غنعاود ندير الاخرين. ومن بعد نرجع لكم. ها هي الطاوه تاعتنا طابت وخليتها بردات شوية، وبقيت تنضربها بحال هكا. ديروها بحال هكا بلا ما تكرجوها بالموس اولا بشي معلقه، اولا ديروها بحال هاد الطريقة تاع الهزان، تضرب بحال هكا تتحل كلها تتهز. هانتوما شوفوا الشكل تاعها كي جا. هانتوما تجي مقرمله. هانتوما شوفوا، صراحة ما تعجبنيش ندير بحال هكا الحلوة، لان هذه نعمه ما خصناش نخسروها، ولكن وريت لكم. صافي غيطيبوا الطاوات الاخرين ونجبدهم وتشوفوا الشكل تاعها في الطبق النهائي. هما القريشلات تاعنا هانتوما درتهم انا في القصريه. نتمنى هاد الوصفة تجربوها وتنجح لكم. بصراحة تيجوا مقرملين وهشاشين، نتمنى يعجبوكم. هادو هما القريشلات تاعنا تاع عاشوره.